Audio Jungle. أهلا بكم وكل التحية لحضرتكم. إنه لأمر مذهل حقا ولا يكاد أن يصدق، ولكن هذا ما حدث بالفعل على أرض الواقع. لقد أمكن رؤية هذه المعجزة الربانية رؤية العين. إن هذا المخلوق العجيب بعث من جديد بعد أن ظل مدفونا لسنوات طويلة تحت رمال صحراء لوط التي توصف باعتبارها المنطقة الأكثر سخونة على وجه الأرض. هل تريد أن تعرف حقيقة هذه المعجزة الربانية؟ وكيف بعث هذا المخلوق الفريد من سباته العميق؟ هيا بنا نكشف التفاصيل. هنا صحراء لوط أو الصحراء القاتلة التي استمدت لقبها من قساوة بيئتها وشدة حرارتها التي تصل إلى 80 درجة مئوية، وهي تقع في النطاق شبه المداري داخل حدود الجمهورية الإيرانية الإسلامية، محاطة بأسوار طبيعية غريبة التشكل والتكوين من النتوءات الصخرية التي يغلب عليها اللون الرمادي. وحتى وقت قريب كان السائد في الأوساط العلمية أن هذه الصحراء القاسية لا يوجد بها سوى الأفاعي والسحالي وبعض الأنواع من الحيوانات البرية القادرة على التأقلم مع مثل هكذا ظروف بيئية قاسية، إلى أن جاءت بعثة علمية لتكشف السر المكنون تحت رمال الصحراء. حدث ذلك في مارس آذار من العام 2017 للميلاد، عندما توجهت هذه البعثة التي يترأسها بروفيسور حسين رجائي عالم الأحياء بمتحف شتوتغارد الألماني للتاريخ الطبيعي نحو قلب هذه الصحراء على أمل اكتشاف أنواع من العناكب والحشرات. وبالمناسبة كانت هذه هي البعثة الثانية التي يترأسها بروفيسور رجائي، حيث لم يعثروا في بعثتهم الأولى على شيء. وبينما يتجول أفراد البعثة في منطقة بين صخرتين علهم يجدون ما يحتموا به من وهج الشمس وشدة لسعة الرمال، إذ بأحدهم يصيح: انظروا هناك، ثمة شيء ما يلمع. عندئذ نسى أفراد البعثة تعبهم واتجهوا إلى هدفهم ليكتشفوا المفاجأة. إنها بقايا بحيرة يحدها 3 كثبان رملية. يقول بروفيسور رجائي إن هذه البحيرة لم يكن لها وجود عندما زرنا ذات الموقع خلال بعثتنا الأولى، وأنه من المؤكد تكون هذه البحيرة نتيجة هطول سيول وأمطار غزيرة بعد فترة جفاف تجاوزت عقد من الزمان. والمدهش أن البعثة اكتشفت مخلوق بحري نادر ناصع البياض يسبح في مياه البحيرة، لم يستطيعوا في بادئ الأمر تصنيفه، ولكن بمزيد من الفحوصات المجهرية تبين أنه كائن فريد وغريب من القشريات المائية، أطلقوا عليه اسم بي فهيمي نسبة إلى أحد أفراد البعثة العلمية التي اكتشفته، ويدعى بروفيسور هادي فهيمي الذي توفي في حادث تحطم طائرة بأجواء إيران بعد عام واحد من مشاركته في البعثة. وكانت الدورية العلمية ميدل إيست زولوجي قد نشرت دراسة حول حقيقة هذا المخلوق المائي الذي يعيش في أشد البيئات حرارة على وجه الأرض. ورد فيها إنه سلالة جديدة مستقلة من الروبيان لا مثيل لها في العالم. وبرغم أن هذا المخلوق كائن مائي، إلا أنه يستطيع التأقلم والعيش في أشد البيئات الصحراوية جفافا، فهو يظهر بالبحيرات الصحراوية المؤقتة التي تنشأ نتيجة هطول مطر غزير، حيث تتحسس الأجنة داخل البيض الجاف الصغير المدفون في حبيبات الرمل رطوبة الماء، ومن ثم تبدأ عملية الفقس والتحول إلى روبيان ذو فراء عديم الدرقة يظل يسبح في البحيرة على هيئة مجموعات أو بالأحرى أسراب لمدة تتراوح من شهر إلى شهرين،
وقبل أن تجف البحيرة ويموت هذا المخلوق الغامض، يكون قد انتهى من دفن بيضه ذو اللون القزحي في قاع البحيرة، إلى أن يهطل المطر مرة أخرى لتبدأ دورة حياة جديدة، مع الإشارة أن فترة دفن بيض هذا الكائن النادر في رمال صحراء لوط ذات 80 درجة مئوية قد تصل إلى عقود من الزمن، تظل الأجنة خلالها محفوظة بأمان دون أن يصيبها التلف. فسبحان الله العظيم الذي خلق فأبدع، ونظم فأتقن، ودبر فأحكم. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.